أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر والفجر وليال عشر وليال عشر والشفع والوتر والشفع والوتر والليل إذا يسر والليل إذا يسر را موٹی بنی يسر يسر هل في ذلك قسم لذي حجر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد ألم تر كيف فعل ربك بعاد دال پر کلکلا بعاد بعاد إرم ذات العماد إرم ذات العماد دال پر کلکلا نہیں کرتے عماد عماد التي لم يخلق مثلها في البلاد التي لم يخلق مثلها في البلاد پھر في البلاد في البلاد اسی طرح لم يخلق اس پر بھی کلکلا لم يخلق جی وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وثمود وثمود الذين جابوا الصخر بالواد پھر دال پر کر بالواد بالواد دیکھیں جتنی آیتوں کے آخر میں اینڈ میں پہلے میں را آ رہا تھا پھر دال آیا اینڈ میں اکثر ادھر تک وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ وفرعون ذي الأوتاد ذِي الْأَوْتَادِ ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد الذين طغوا في البلاد كلكلا في البلاد في البلاد فأكثروا فيها الفساد فأكثروا فيها الفساد اب غلطی ہوئی فأكثروا واو کو لمبا نہیں فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب صوت موٹا فصب عليهم ربك صوت عذاب عذاب إن ربك لبالمرصاد إن ربك لبالمرصاد بالمرصاد یہ دیکھو بچوں یہ را سے پہلے زیر ہے را سے پہلے زیر ہے تو زیر کی وجہ سے باریک ہونی چاہیے تھی لیکن آگے موٹا حروف ہے حروف مستعلیہ صاد
तो सौद की वजह से मोटी होगी मेरो लबिल मिरसवाद फिर बढ़ो कलकला भी करना بالمرصاد बिल्कुल सही हो فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه जो ये वक़फ़ का निशान है ना ला अगर अकेला ला होता तो हम रुके हैं तो पीछे से पढ़ना था लेकिन अब साथ नीचे 5 भी है तो पीछे से पढ़ लें तब भी ठीक है आगे पढ़ लें तब भी ठीक है فيقول ربي أكرمن लू को लंबा नहीं करना فيقول ربي मत जोड़िए أكرمن रब्बी अकरमन وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه आगे आवाज है رزقه فيقول ربي أهانن فيقول लू को लंबा ना कर فيقول ربي रब्बी أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم كلا بل لا تكرمون اليتيم अब इस पर तो मद्द लाजिम है ज़्यादा मत करनी है वला तहद्दून अला तआमिल मिस्कीन वला पे तो मत नहीं है ولا تحاضون नहीं ये मैं लाइन लगा रहा हूँ ना मेरी लाइन लगने तक आपने मत करते रहना वला पे तो नहीं मत ولا تحاضون على طعام المسكين आपका सांस खत्म हो जाता है मत पूरी की आपने आला फिर इसको थोड़ा आला तआमिल المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما وتحبون المال حبا جما حبا جما حبا جما अगली आयत जी كلا إذا دكت الأرض دكا دكا كلا مد كلا إذا كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء
ربك والملك صفا صفا وجاء ربك والملك صفا صفا هنا صفا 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 وجيء يومئذ بجهنم وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة मोटी पढ़नी है राज़ेर आरजी है इरजिई इला रब्बिकी रादियतन मर्दिय्यह ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد आपने मत थोड़ी गिरन दोबारा एक दफा पढ़ती है لا أقسم بهذا البلد आगे وأنت حل بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد ووالد وما ولد अब गुन्ना थोड़ा करते हैं ना ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد لقد خلقنا الإنسان في كبد في كبد أيحسب أن لن
يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أهلكت مالا من لبدا لام کو لام سے ملا لبدا مالا لبدا مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد ये हु उल्टी पेश मत है ना هو أن لم يره أحد أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين نين ولسانا وشفتين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين وهديناه النجدين دين أن من نون أنا الدين فلا اقتحم العقبة فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة به رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة नस्सीन बारीक बने مسغبة और दो गुन्ने आपने छोड़े एक मून पे और मीन पे أو إطعام في يوم ذي مسغبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة أو مسكين أو مسكين ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا अब इधर से अब रिपीट करेंगे वक़फ़ की निशानी नहीं है वतवासौ बिस्सब्र वतवासौ बिलमरहमा وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة أولئك هم أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة
أما والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة عليهم نار قلنا نار مؤصدة पूरा पढ़े ना नार نار नारुम